Hi حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد. بفيديو اليوم رحت على سوبر ماركت عربي، كان بجنن بصراحة، الشعور والجو والبضاعة كأني عايشة بنص سوريا والله العظيم. فصورت الفيديو، فروحوا شوفوا الفيديو وبعدين بورجيكم شو اشتريت، فبشوفكم بعد شوي. هون أول ما دخلت عندهم انبهرت بالبضاعة اللي موجودة عندهم. بصراحة كان كتير شغل مرتب وبعينته هيك شي فخم. عجبني أكتر شي هي، فهو للضيافة العيد، فكتير عجبني. وهون هدول فناجين الزهر، ليكو هدول كنا نشرب فيه القهوة، قهوة المرة، والله ذكرني فيها. وأكتر شي لفتني هاي تبع الضيافة، ضيافة العيد على شكل ورق، وهاي تبعت قهوة العربية. وهون حاولت افتح طنجرة البخار بس ما انفتح معي. وهون عجبني هاي اللونة كتير، لابقين لبعض، حسيته كل لابقين لبعض. وهون حسيت انه شكله شوي غريب علي، هون حبيت المزهريات. هون كان لازمني الصينية فدورت على وحدة مناسبة فما لقيت. هون في كتير شغلات حلوة ومرتبة للصالون. هون في عنا قرآن، اللهم صل على النبي. أكتر شي حبيت هدول الكاسات، كان في عنا منهم وكنا نستعملهم وقت نشرب العصائر، وهذا أكتر شي. حتى الرسمة كانت نفس الرسمة، سبحان الله. هون تذكرت هدول كمان كان في عنا منهم بس بغير لون، كان لونهم أبيض. هون الفناجين عجبني بس كانوا كتير رفاع. هون صراحة صدمني، أول مرة بشوف هيك فنجان على شكل مثلث. وهون كان كلياتهم فناجين، وكمان كان فيهم صينيات بس كانوا كتير تقال، بس ما عجبني حتى اشتري شي وحدة. هدول كاسات الفناجين قهوة عجبني، بس لو كان في منه غير لون كنت اشتريت، بس ما كان في غير اللون الأصفر. هذا كتير حلو كمان عجبني، بس لون الأصفر حسيته انه شوي غريب، لهيك عجبني أكتر. هون كلياته قسم الفناجين. شوفوا هدول على شكل قلب. وهون قسم الضيافة، كان في عندهم شغلات كتير منيحة ومنوعة من كل شي. بصراحة كان موجود كل شي ما عدا البسكوت اللي كنا بناكلها بالعيد، حتى التشكيلة كانت موجودة. صراحة الشعور كان كتير حلو لما تدخل هيك الدكان عربي. فهون اللي استغربته انه حاطين التين بالهذا يعني كضيافة، فهي صراحة أول مرة بشوف هيك شي. هون أخذت من هذا السكر، حبيته كتير، هاد كنا بناكله على أيام سوريا، وتفاجأت كتير لما شفته. هاي كانت واحدة من أساسيات ضيافة العيد عنا بالبيت. وهون أخوي سألني أي نوع بدك، أي نوع شوكولاتة بدك، فقلت له هي من نوع البني. وهون رح نشوف شو اشترينا. خلينا نفتحها مع بعض. خلينا نحط هي على الجنب. نعمل هاي. هون في عنا التين مجفف، اشتريناه تقريبا نص كيلو، الكيلو تقريبا ب14 يورو. وهون يمكن هون الكنز، خلينا نشوف. واو حبيت، خلينا نشوف هون. أشكال ألوان. بصراحة هي أطيب شي. بعدها بيجي هاي، بس هاي لحتى هلا لسه ما دقتها صراحة. في عنا زينة وحركات. okay نروح على الشغلة اللي بعدها واللي هو في هون شي ماني ضايقته أكثر من 16 سنة.